اكو فد واحد راح للطبيب، قال له: دكتور، عندي حالة نسيان دكتور. قال له: شقد صارها عندك بابا هاي الحالة؟ قال له: يا حالة. واحد راح الصديق عنده خرزة، قال له: هذا صعبة 6 اشهر الضيف هذه، لا فلس لا عادة، ما عندك شيء. عنده؟ عنده خرزة مال رزق. قال له: خوش خرزة، كان انت الله عليه، من جبتها؟ قالوا لك اشتريتها من واحد محتاج بايع بيته. حلو حلو. نفس الخرزة، نفس الخرزة. إيه. قال له: تشتري خرزة ضد الرصاص؟ قال له: شنو ضد الرصاص؟ قال له: يعني من تحطها بجيبك الرصاص ما يوصل لك. قال له: وين حصلتها؟ قال له: لقيتها بجيب صديقي مكتوب. قال له: لقيتها بجيب واحد مضروب صليب مال بكيسي. حلو حلو. اي رزاق. اي، شلونكم؟ الله بالخير. اي، الله بالخير. اي، اكفل واحد اعصاره. يا ياباني. إي. ما يصرف. فول مواصفات. اي. اصلي اصلي. ابنه انفشخ، وداه المضمد، قال له: يابا، ايش قد تاخذ تخيطه؟ قال له: 10. لا، قال له: لا، دق لي يابا سامير احسن لك. اي، زين. مو؟ زين. زين، زين. حلو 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 حلو. تردون النوبلية يعني؟ كيفك؟ سأل ابوي. كيفك؟ من خلال طلعاتنا بالحفلات ايه. اطلع وياي قبل موسيقيين مكفوفين ما يشوفون. فطلعت كمان وعود وناي. قبل الحفلة قالوا: قوموا تعشوا. ابو الناي اسمه حميد، بيس بالتمن وعاف اللحم، ما غسل، مش حلقة مش. بدت الحفلة اغني وهو وراي يعزف. لا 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 لا، اشوف شيء دا يضرب بذاني، انا عبالي ذبان. صار حميد كل ما ينفخ يرقعني بتمنات. اخير شيء باوعت لورا، شفت تمنايه طفرت، قلت له: حميد، اقطع تمن كسر مرق. حلو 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 حلو. اكو فد واحد إيه. يريد ينتحر، قال: مليت من هاي الحياة، اريد اروح اذب روحي جوا القطار. راح للمحطة العالمية، ماخذ وياه علاقة مال كليجة ومتان القطار. جاء واحد قال له: شكو؟ شو واقف قدام القطار؟ قال له: والله روحي طلعت من الحياة، متان القطار اريد يدعمني ويخلصني. قال: هاي الكليجة شنو؟ قال له: كان ما اجى القطار اموت من الجوع.